امي تقول البذرة المرة ازرعها تجيب مر، البذرة الحلوة ازرعها تجيب حلو. يعني بنتهم صارت عندها سيارة ما يسالها، معناها هو الاساس، فمن ما يسالها معناها الخلل بالعائلة مو بيها. اي بنيه هسه تخطا، الخلل ما يسالها منين جاك هذا الموبايل الحديث واني اي انت ما بنيه تشتغلي. هسه تخطا، منين جات الخلل هاي مو بيها. القلاده، هذا المحبس منين جاك؟ اني متزوجة هسه وابني بطولي، ابني اول متوسط، وزوجي موجود وياي بالشغل وقدام عين العالم. امي تقول لي اذا ما اخابر وادري بيك انه انت بالبيت ويا جهالك ما اقدر انام، واني متزوجة ومو صغيره. فقلت لك يعني الاهل، العائله. يعني انا هاليوم اطلع وحده مو خوش وحده، منين جبت هذا الموضوع؟ لازم بي بذرة، لازم بي وراثه. انتقوا انطافكم فالعرق دساس. صح. ان العرق دساس، يعني طبعاً. ممكن أكيد. يعني تنتقل هاي جرثومة، ممكن تنتقل. الام اساس البيت. يعني فعلا هذا مثل ما اقول لك، اذا تريد تتزوج وحده بنيه شوف امها. روح شوف امها. ايه، انا دائما يقولون ليش دائما تقولين امي امي امي؟ لان احنا هم اللي ربتنا. يعني ابويا بالشغل، ابويا مو كفيل بتربيتي انا، ابويا دي يتعب حتى يجيب لي اللقمة الي يعني الباقي اخواني والامي وللكل. امي اللي وياي بالبيت، امي اللي تربيني.